السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنعمل مع بعض الفراخ المحشية بالرز والكبد والقوانص. طريقة سهلة وبسيطة وطعمها روعة. معانا هنا بصل كده على النار، في طاسة كده على النار وشوية زيت. بشوح كده البصل شوية. طبعا أنا غسلت الكبد والقوانص وقطعتها وجاهزة معايا يعني. نقلب بس كده البصل شوية ياخد بس معانا لون كده بسيط. نحط بقى الكبد والقوانص. نقلب بقى البصل كده مع الكبد والقوانص. يا رب سبحانك. مجرد بس ان هم يتشوحوا كده مع البصل. نحط بقى الرز، طبعا رز مغسول ومتصفي ونقعته شويه كمان في الميه وصفيته بقى من الميه، ونحطه كده ايه مع الكبد والقوانص والبصل ياخدوا تشويحه برضو. بعدين ننزل بالميه. هنحط بقى الملح والفلفل الاسود، وهنحط برضو بهارات فراخ، اي توابل عندك بقى عايزه تضيفيها ضيفيها. كده تشرب من الميه اهو. هو كده بقى كان معايا نص سوا. معايا هنا بقى بصل مبشور، احط عليه ملح وفلفل اسود وادعكهم كده بايديا. طبعا معايا بقى الفرخة، يعني اعمل الجلد كده من بين الجلد واللحم علشان اتبلها بالبصل اللي تبلناه مع بعض. ادخل بقى البصل اللي تبلناه كده جوه، بيديها طعم حلو قوي. طبعا الرز يا جماعه بيكون نص سوا، ما بنسويهوش سوا كامل. نحشي بقى الفرخه. حشيتها بالرز كده والكبد والقوانص زي ما انتم شايفين وكتفتها. وكمان كان عندي الميه بتغلي على النار، بعد ما غليت حطيتها بقى، حطيت الفرخه وحطيت فلفل اسود. طبعا الملح مش بحب احطه دلوقتي، بستنى شويه. وحطيت بصل، بتحط بقى ورق لورا وحبهان. تمام كده. هنا بقى دخلت في التسويه بقى نحط الملح. شايفين شربتها ما شاء الله حلوه ازاي. طبعا بقى لما تستوي هنطلعها. دي تقريبا كده استوت. طبعا انا عارفه ازاي ان هي استوت، انا بدخل فيها الشوكه بلاقيها ما طلعتش سوائل، وكمان شكلها باين عليها من عند الدبوس كده. طلعتها بقى كده في صينيه وادخلها الفرن تاخد لون حلو قوي ما شاء الله. هتشوفوها دلوقتي. بصوا بعمل فيها الشوكه كده ما طلعتش سوائل، وهي كده خلاص استوت.
شايفين لونها يا جماعة؟ هي كده برضو لسه بتتحمر، يعني انا لسه هديها لون كمان شوية. هي كده في الفرن لسه. اهي يا جماعة بعد ما اديت لها لون حلو قوي ما شاء الله. وعجبكم الفيديو متنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة ليوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في رعاية الله.